من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب واتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على طه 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 صلى الله على طه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. صلى الله على طه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صلى الله على طه. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. صلى الله على طه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على طه. ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صلى الله على طه. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين. صلى الله على طه. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. صلى الله على طه. والله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الرحمن الرحيم. صلى الله على طه. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صلى الله على طه. يا حي
يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث صلى الله على طه ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين صلى الله على طه رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صلى الله على طه ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر صلى الله على طه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين صلى الله على طه ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير صلى الله على طه الله الغني ونحن الفقراء الله الغني ونحن الفقراء الله الغني ونحن الفقراء صلى الله على طه اللهم عافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم عافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم عافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صلى الله على طه اللهم قل لي واجعلني لك اللهم قل لي واجعلني لك اللهم قل لي واجعلني لك صلى الله على طه لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار صلى الله على طه الله حسبي الله ربي الله شافي الله كافي الله حسبي الله ربي الله شافي الله كافي الله حسبي الله ربي الله شافي الله كافي صلى الله على طه قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صلى الله على طه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على طه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما صلى الله على طه اللهم اغفر لنا واغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه اللهم ارحمنا وارحم محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه اللهم انصرنا وانصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه اللهم اصلحنا واصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه اللهم تجاوز عنا وعن أمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه اللهم فرج عنا وعن أمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه اللهم اهدنا واهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على طه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلى الله على طه بسم الله الرحمن الرحيم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صلى الله على طه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صلى الله على طه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صلى الله على طه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد صلى الله على طه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صلى الله على طه. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمه والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمه والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمه صلى الله على طه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات والشياطين والجن والإنس وتقوي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات والشياطين من الجن والإنس وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات والشياطين من الجن والإنس وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. صلى الله على طه. يا فتاح يا ودود يا فتاح يا ودود يا فتاح يا ودود صلى الله على طه. يا سلام يا حبيب يا سلام يا حبيب يا سلام يا حبيب صلى الله على طه. اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا قاضي الحاجات صلى الله على طه. اللهم يا كافي المهمات اللهم يا كافي المهمات اللهم يا كافي المهمات صلى الله على طه. اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مجيب الدعوات صلى الله على طه. اللهم يا حل المشكلات اللهم يا حل المشكلات اللهم يا حل المشكلات صلى الله على طه. اللهم يا دافع البليات اللهم يا دافع البليات اللهم يا دافع البليات صلى الله على طه. اللهم يا رافع الدرجات اللهم يا رافع الدرجات اللهم يا رافع الدرجات صلى الله على طه. اللهم يا شافي الأمراض والأثرات اللهم يا شافي الأمراض والأثرات اللهم يا شافي الأمراض والأثرات صلى الله على طه. اللهم يا باسط الأرزاق اللهم يا باسط الأرزاق اللهم يا باسط الأرزاق صلى الله على طه. برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. अपने हाथों पे दम करके पूरे जिस्म पे मल लो.